السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. برنامج ديالكم مارس ميركاتو الوجهه المره كادير حيت فيها البريباراسيون والكونسونطراسيون ديال كل من الرجاء الرياضي والوداد الرياضي. صديقنا عبد الجليل الشاهي حضر لي زونترينمون ديال الفراقي بزوج ويقربنا من الجديد ديالهم. بدايه غتكون بالوداد الرياضي حيت كان البارح واحد المباراه وديه، كان ماتش اميكال كونتر فريق الشباب هواره والوداد ربحوا ب3-0. التفاصيل ديال هذه المقابله والجديد ديال الوداد على الابخي نتكلموا على الرجاء الرياضي دائما مع صديقنا عبد الجليل الشاهي. عبد الجليل اهلا بك. مرحبا بك ايوب، مرحبا بجميع الاسماء الوفيه في اطلاله جديده اليوم على فريقين زائر لمدينه اكادير وكونسونطري في مدينه اكادير كما ذكرتي، فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضي. نبداو بالوداد اللي لعبت البارح كما ذكرتي ماتش اميكال مع فريق الشباب، هو الماتش الثاني في الكونسونطراسيون ديال في مدينه اكادير. هذا الماتش اللي انتهى بثلاثه الاهداف ل0 بعد نقولوا لي بعد التسجيل ديال الاهداف هو زهير مطرجي ورضا جوج، وكذلك اللاعب نقولوا السنغالي اللي عنده جنسيه فرنسيه مومار بانغورا، هذا اللي كيتيستي الفريق اللي عنده. نعم ايوه. جماهير الوداد كتسائل دائما، كيجونا مجموعه من لي اس ام اس في جميع لي زيميسيون ديالنا على النيفو ديال هاد اللاعبين اللي كيتيستيو. دابا انت هو العين ديال الجميع، دابا انت اللي حضرتي وتفرجتي في الماتش فقط قدمنا النيفو ديالهم كيفاش كان، كيفاش شفتيهم انت بعين التقنيه ديالك هاد اللاعبين هادو اللي كانوا تيستيو البارح في الوداد الرياضي؟ واش النيفو ديالهم بقيمه الوداد والبطوله ولا لا؟ انا بكل موضوعيه تفرجت في الماتش تقريبا 3 ديال اشواط اضافيه، كل شوط فيه 35 دقيقه. والاشاره البارح كان الجمهور كثير ديال الوداد اللي جا تفرج حتى هو في لانيكس، يعني المهم داروا الفضاء ولكن على العموم جاو تفرجوا وتصوروا. ما كيهمناش، اللي كيهمنا هو من هذه القضيه المستوى. انا بالنسبه لي جميع اللاعبين اللي كانوا البارح كيتيستيو ما كاينش شي واحد فيهم اللي كيشرف انه يحمل القميص ديال الوداد البيضاوي بهذه العباره. لا واخا ما بغيتش نذكر مسؤول على كلامك الشاهي، مسؤول على كلامك كنعرف لان شفت مي على حسب اللي قلتي احد اللعابه اللي كيتيستيو ماركا بيت. هذا مومار بانغورا ماركا بيت زوين، يعني من واحد تقريبا خارج الكارديو زويت واحد التير زوينه باش ماركاها، ولكن النيفو ديال الماتش البارح ما كانش ذاك النيفو، لان كنعرفوا الوداد البيضاوي وكنعرفوا ان ماشي فريق ساهل، يعني عنده نقولوا المنافسات ربع النهائي قريب ديال ابطال افريقيا، كاس العرش، يعني داخل البطوله كان يدير متوج باللقب، يعني خصو يحافظ على اللقب. يعني ما كاينش شي واحد اللي يقدر يشفي الغليل ديال الجماهير ديال الوداد بحال جيبور. دابا ما كاينش شي اتاكون البارح. ما نخليو مثلا جيبور الشاهي بارابور اللعابه اللي عند الوداد مقارنه باللعابه اللي عند الوداد، واش هاد اللاعبين اللي كيتيستيو احسن من اللعابه اللي كاينين في الوداد دابا ولا لا؟ اغلب اللعابه اللي كاين في الوداد احسن من دوك اللي كيتيستيو. لا واحد اللاعب في الدفاع لعب في الوقت البارح كان ضعيف بزاف، واحد اللاعب لعب اريال غوش حتى هو كان ضعيف، كان واحد في الميليو، يعني ما باش نذكر الاسماء كلهم. المهم البارح في المستوى اللي شفت انا تابعت المباراه نقول اشواط بثلاثه، فما قدموش شي مردود اللي كان متميز. حتى هذا اللي ماركا ما كانش شي مردود اللي تقول انه يستاهل انه يكون في الوداد البيضاوي. هذه الرؤيه ديالي والله اعلم الناس التقنيين اش بيبان لهم. المهم شفنا البارح مجموعه من اللاعبين، شفنا محمد الولاد حاضر، شفنا محمد وونغي حاضر، ابراهيم دهمون هذا باقي كيتيستي حتى هو اللي كان جاوا الفريق حسنيه اكادير في مدينه اكادير تيستا معاهم حتى هو باقي حاضر. شفنا ياسين الخروبي البارح كان في البوطو، زهير مطرش رجع كلشي كيعرف الاعاره ديالو، الحسنياني حتى هو البارح كان اون فورم الطريده للجوج، يعني كانوا بجوجهم في الهجوم وكيبدلوهم عموته مره في اليمين مره في اليسار خاصه الجوج. مومار بانغورو شفناه حاضر، زكريا الهاشمي كان البارح حتى هو حضر في الشوط الثاني دخل، يعني حسوا. المهم اللاعبين كاملين ديال الوداد راهما حاضرين ناظرين. انتصار الثاني بعد الماتش الاول ديال اميكال اللي كان مع الاتحاد ايتم اللي ربحوا ب5-0. الماتش الثاني البارح 3-0 امام شباب هواره. تقريبا الكونسونطراسيون ديال فريق الوداد البيضاوي كمل بالماتش ديال البارح. شفنا غيابات كثيره، وناجم بن شرقي السعيدي حدد ما كانوش البارح. شفنا كذلك الاصابه ديال بالرابح اللي كانت ممكن تكون اصابه لا قدر الله تكون صعيبه، لانه صرت اللسان ديالو في واحد كونتاكت مع احد المدافعين ديال الفريق ديال المهاجمين ديال فريق شباب هواره، ولكن الحمد لله ناضوا وخرج المهم، وكان مورا المباراه مورا الماتش ما كملش الماتش، ولكن نقدروا نقولوا ان الاصابه ديالو ما كانتش شي اصابه اللي صعيبه، لانه مباشره بعدها فغادر كيتمشى على رجليه. بالنسبه كذلك اللي ملاحظه اللي ما ندوزهاش هو نهايه المباراه مشيت عند المدرب عموته باش ناخذ عنده واحد التصريح، خاصه في الاستعداد باش ندوزو في راديو مارس. فاذا به كيجاوبني كيقول لي بارك علينا من الصحافه وبينا نرتاحوا شويه من الصحافه. قلت ليه السي عموته راك تهضر مع راديو مارس، يعني بينا تصريح ديال المباراه
صافي ومشى بدا كيتصور مع الناس، يعني واحد السلوك اللي ما لا يمثل الاحترام بالنسبه له، خاصه انا النظره ديالي على عموته انه رجل ديال التواصل وكنشوفوه في مجموعه من القنوات وكذا، لكن استغربت البارح واندهشت من التصرف ديالو. هذه النقطه ما نخليهاش تدوز. على العموم فريق الوداد البيضاوي مش فقط عموته ولا الطاقم كامل، الوحيد اللي ما بغاش عموته فقط. عموته فقط. بالنسبه للطاقم ما كانش عندنا مشكل البارح، ولكن عموته باعتباره المدرب والتخطيط من عند الكتيب العام اللي كان حاضر البارح اللي مسؤول على الطاقه على هذا، قال لي ماشي مشكل، يعني ما عندناش مشكل، ولكن الرد ديال عموته ما كانش نقولوا في المكان ديالو. نقولوا جاي في الامر هو انه مشى كيتصور الناس، يعني ما كانش شي حاجه اللي ضروريه ولا هذا كيتصور مع الناس. والسؤال اللي غتسولو سي الشاي غتسولو تقنيا، انا ما غتسولوش على شي سر. بالضبط، هو الاستعدادات وكذلك كيفاش الاستعداد باش نوصلوا الخبر للمستمعين ديال راديو مصر حول الاستعداد ديال فريق الوداد البيضاوي، وكذلك المعسكر دابا الثاني ديالهم كيفاش داز وكيفاش شافوا، لان البارح كانت النهايه ديال المعسكر ديال فريق الوداد البيضاوي في مدينه اكادير. على العموم تقريبا ديال الاخبار اللي كاينه ديال فريق الوداد البيضاوي، يعني نقولوا كمل الاستعداد ديالو للمنافسات المقبله على منافسه دوري ابطال اوروبا وكذلك المنافسات ديال كاس العرش افريقيا افريقيا الشاي. نخليو الاحمر ونمشيو للخضر، شوفوا الرجاء. نظن بان هذه الدوره 30 غادي يشارك فيها هو الوداد بطل المغرب، النهضه البركانيه، المغرب الاخواني، والفريق المنظم الرسمي عرش الشمعي ان شاء الله الساعه 9 حتى 7 مساء كاين بركان والمغرب تطوان. الساعه 9 ليلا غادي يكون الوداد والرق. هذا الشيء في فندرودي 4 كوش. الملعب نعم ملعب مركب محمد خامس. نهار الأحد مع 6 كوش. الساعة 9 تكون كلاسمون، والساعة 7 كلاسمون، والساعة 9 الدين. هادو هما الفرق اللي مشاركين. شفنا يعني النسخ اللي فاتت كاين فرق اللي كيفضلوا ما يشاركوش الفريق الاول. واش ما تكلمتوش معهم هذا العام فرضتوا عليهم انه باش يكون واحد القيمه ديال هذا الدوري هذا يشاركوا بالفرق الاولى ديالهم؟ لا هذاك السنه الماضيه كان الفرق ملتزمه وما كانوش موجودين، وما كتقدر يعني شوف كل يعني فريق بالكتب ديالو كيفاش كيشوف هذا التورنوا والمدرب ديالو كيفاش القيمه ديالو. كاين اللي كيجيب ليكيب كلها لان عارف القيمه ديال احمد الزيتو، عارف القيمه ديال هذا الدوري، ولكن حنا ما كنبقاوش نتشرطوا ونقولوا ليه غتجيب هذا مساله الاخلاق، هذا مساله يعني البريز دو كونسيونس ديال المسيرين كنظن. ولكن هذه السنه كنظن بان بركان غادي تجيب بالفريق ديالها كله كيطوان لا ميم شوز الوقت بطل المغرب بلا فورماسيون ديالو ان شاء الله، والراس بطبيعه الحال. هذا الشيء اللي نتمناو باش يكون بلاطو اللي مشوق، ويجي الجمهور اللي كنوجهوا ليه الدعوه من هذا المنبر هذا باش يجيو ويحضروا لهذا التورنو هذه كما قلتي تكريم لهذا الاسم الكبير.